السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حلقة النهاردة هتتكلم عن تفسير ورؤية الرمل في المنام، ونبدأ بسم الله الرحمن الرحيم. تفسير الرمل في المنام. يقول ابن سيرين إن إذا رأى الشخص في منامه أنه يقوم بالمشي على الرمل الناعم دل ذلك على أن هذا الشخص ينشغل بأمور الدين ويترك أمور الدنيا. أما إذا رأى الشخص أنه يقوم بجمع الرمل دل ذلك على الرزق الكثير والمال الوفير الذي سيحصل عليه الشخص. أما تفسير حلم الرمل الكثير، إذا رأى الشخص الرمل الكثير يدل على السرقة وعلى احتيال والنصب على الأشخاص الآخرين، كما يدل على أن هذا الشخص لا يهتم بأمور دينه. أما إذا رأى أنه يقوم بالمشي على الرمل الأبيض دل ذلك على المال الكثير وعلى وفرة المال. أما الرمل في الحلم، إذا رأى الشخص أنه يقوم بالجلوس على الرمل دل ذلك على الرغبة في التخلص من الهموم والمشاكل، وتدل هذه الرؤية أيضا على الرغبة في تحقيق الراحة والأمان. أما إذا كان الشخص أعزب دل ذلك على أنه يرغب في الزواج ويبحث عن الاستقرار في حياته. أيضا تفسير حلم الرمل المبلل، إذا رأى الشخص في المنام أنه يقوم بتناول الرمل المبلل دل ذلك على أنه سوف يحصل على الكثير من الأشياء التي يبحث عنها. أما إذا رأى أنه يحمل الرمل المبلل في جيبه دل ذلك على أنه سوف يحقق الكثير من الأرباح، ولكنها سوف تأتي بعد جهد وتعب كثير. أما الرمل المبلل في الحلم له العديد من التفسيرات، أولها إن الحالم الفقير لو رأى هذه الرؤية سيغني الله سيعطيه أرباح وأموال كثيرة. الموظف أو العامل لو حلم بالرمل المبلل فهذا معناه إن المال سيأتي له من اجتهاده في عمله، وسيتضاعف رزقه بشكل كبير خلال الأيام القادمة. لو رأى التاجر في حلم الرمل المبلل دليل على الثروة والمكسب الكبير الذي سيوضع بين يديه عن قريب. أما تفسير رؤية رمل البناء في المنام، عندما يحلم الرائي برؤية الرمل المستخدم في البناء فهذا يعني أن الحالم رجل اقتصادي يجمع المال لحين خروجه في وقت الشدة، فهذه الرؤية تعني أن صاحبها لم يقع في الفقر أبدا، لأنه يدخل المال من أجل الستر وعدم الاحتياج من الآخرين. رؤية الحالم بأنه الرمل لونه أصفر فهذا يعني أنه سيقتني سلع باهظة الثمن، مع العلم أنها ستكون سلع ستحقق إنفاق المال من أجلها. رمل البحر في المنام، رمال البحر في حلم الفتاة العزباء تشير إلى دلالة إيجابية كثيرة منها والإحساس بالأمان والاستقرار، وسوف تحصل على الطمأنينة التي كانت مفتقداها طويلا. أكد الفقهاء أن الحالم الذي يرى رمال الشواطئ في المنام دليل على أن حياته كانت بها بعض المشكلات التي سببت له الحزن، ولكن هذه المشكلات ستزول والهموم ستختفي عن قريب. وقال ابن سيرين إن رمال البحر أو الشاطئ تعني إهدار الحالم لوقته دون أدنى استفادة منه. نوم الحالم على رمال البحر تشير إلى افتقار العاطفة والإحساس بالحب والجنس الآخر. أما رؤيا الرمل في منام المتزوجة، تفسير حلم الزلط والرمل، يقول فقهاء تفسير الأحلام إن الرمل في منام السيدة المتزوجة تدل على أنها تواجه الكثير من الصعوبات في حياتها، وخاصة من ناحية التعامل مع الأبناء. أما إذا رأت أنها تقوم بالسير على الرمل تدل هذه الرؤية على أنها سوف تعاني من مشاكل وهموم كثيرة في حياتها. إهداء الرمل في المنام، إذا رأت السيدة المتزوجة أن زوجها يهدي لها كمية من الرمل المبلل دل ذلك على أنها سوف تحصل على مال كثير، وتدل هذه الرؤية على زيادة كبيرة في المال وفي السعادة والراحة. رؤيا الرمل الأصفر في المنام، قال الفقهاء إن تفسير رؤيا الحالم المريض للرمل الأصفر في منامه دليل على توبته إلى الله. إذا رأى الحالم في منامه أنه يقوم بجمع رمال لونها أصفر فهذا يؤكد توقف رزقه وعدم قدرته على جمع المال والربح، لأنه مريض ولن يستطيع النزول للعمل. أما لو كان الرمل لونه أحمر في الحلم فهذه الرؤية محمودة، تدل على المكانة الرفيعة والمنصب الراقي. رؤيا المريض للرمل الأصفر في الحلم تشير إلى الاستشارة والاستيراد العاطفي،
لو كان الرمل أصفر في الحلم وملمسه ناعم فهذا يعني زيادة الذرية واتساع المال والرزق. أما أكل الرمل في المنام، أكل الرمل في الحلم الرجل يشير إلى الصحة الكاملة والشفاء من الداء، ولكن لو رأى الحالم إنه يأكل من الرمال في الحلم فهذه إشارة للغنى والاستمتاع بالحياة. روي أكل الحالم للرمل المبلل في المنام فبشر بأن المال الذي كان يبحث عنه سيناله والخير سيملأ حياته. كان لأحد المفسرين رأي آخر عن الآخرين فقال إن الرائي لو حلم بأنه يأكل الرمل في الحلم فهذا معناه أنه سيرزق بأموال ليست مباركة لأنها أتيت من طريق محرم. روي أكل الرمال المحمودة لأنها تدل على الاستثمار المضمون ربحه الذي سيعود على الحالم بالنفع والأمور الكثيرة. وتفسير حلم الرمل للحامل، يقول فقهاء تفسير الأحلام إن إذا رأت السيدة الحامل في منامها الرمل دل ذلك على السعادة الكبيرة وعلى الحب في حياتها. أما إذا رأت إنها تمشي على الرمال دل ذلك على الولادة السهلة الميسرة، ودلت أيضا على انتهاء الألم والمتاعب التي تشعر بها. ودي تكون نهاية حلقة النهاردة عن تفسير ورؤية الرمل في المنام. أتمنى الحلقة تنال إعجابكم وتكونوا استفدتوا منها، وأتمنى كمان تدعموني باللايك والاشتراك في القناة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وانتظروني في حلقة قادمة من فسر حلمك مع ياسمين.